chaîne. السلام عليكم ومرحبا من جديد، كنتمنى كلشي يكون صحه جيده. اليوم غادي نقدموا لكم الوصفه ديال لي شوسون صالي اللي تيجيو على هذا الشكل، اللي بحشوه لذيذه وسهله، ولا بات اللي كتجي رطبه وكتجي هشيشه من الداخل. كنتمنى تتبعوا الفيديو حتى الاخر واشتركوا في القناه، واللي مازال ما اشترك يدخل يشترك عندي. والان المقادير والطريقه. بالنسبه للمقادير كنحتاج 500 غرام ديال الدقيق، عندي حليب تيكون بارد، نصف كوب زيت الزيتون، معلقه صغيره مليحه، معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه ومعلقه كبيره ديال السكر سنيده. والان ندوزو لطريقه التحضير. بالنسبه للطريقه باش نحضروا لاباط ولا العجين ديالنا، تنزل الدقيق في جبانيه اولا في بول، تندير فيه الخميره مع السكر. دائما الخميره مع السكر تيكونوا بوحديتهم، والمليحه تنوضعوها على جنب. غادي نضيف نصف كاس ديال زيت الزيتون، غادي نعجن هاد العناصر كامله. كنا نعجنو بالروبو. في الاثناء غادي نضيف الحليب اللي تيكون بارد، من الاحسن كيكون بارد باش كتكون لاباط رطبه. غادي نجمع العجين مزيان وغادي ندلكو، ضروري ندلكو العجين ديالنا ملي تيوجد كيصبح لهذا الشكل. كيف قلت لكم ضروري ندلكو لاباط باش كتخرج رطبه وتخرج مزيانه. في الاثناء غادي نديرها بابي فيلم ونخليها ترتاح. بالنسبه لطريقه الحشوه اللي غادي نقادو لي شوسون ديالنا اولا لا فارس، كنجيب مقلاة ندير فيها شويه ديال الزويته، شويه ديال البصله، عندي بصله مشلطه وحده، وعندي شويه ديال الكفته. من بعد ما كتشحر ليا الكفته مع شويه البصله كنزيد عليها خيزو محكوكه في الجهه الرقيقه، كنزيد عليها فلفله مقطعه اللي كتكون يعني خضراء. غادي نحرك جميع العناصر ونخليها كطيب مزيان. غادي نزيد شويه ديال المليحه وشويه ديال الابزار. من بعد لا فاكس ما كتقبط راسها وكيدخلها الطياب، كنزيد عليها الصلصه ديال الطماطم وشويه المعلقه ديال الهريسه اللي كتكون حاره. تنخلي جميع العناصر حتى كتشرب مزيان، وكنزيد عليها في الاثناء الفرماج باش كتعطي ديك التعليكه. صافي تنحرك مزيان العناصر وكنخليها غير شويه، يعني كتشرب هذيك الماء ديالها اولا الزويته والفرماج يعني كيذوب عليها. وديك الساعه تنطفي عليها وكنخليها كتبرد باش تنعمروا بها لي شوس. تناخذ بابي كويسون تنسرحو فوقو لاباط اللي خليناها كترتاح. من بعد كنجيبو السيركل اولا شي حاجه دائريه باش كنقطعو الشكيلات اللي كتعطينا على شكل دوائر. بالنسبه لاباط الاولى من بعد ما قطعتها على شكل دائري كيف كتشوفوا معايا، لاباط الثانيه غادي من بعد غادي نقادها حتى هي كذلك يعني دوائر. هادو لي شوسو اللي كنت قديتهم، والان غادي نوريكم الطريقه باش نقادو لي شوسو. كنجيبو دائره وكنسرحوها بالرولو. انا هنايا كنصور بيد كنخدم بها، نتوما ملي تكونوا تخدموا بجوج يدين غادي تساعدكم العمليه وتجيكم سهله. نحاولوا نبسطوا مزيان لاباط. في الاثناء كنكونوا موجدين واحد الزليفه اللي تيكون فيها شويه ديال الماء باش كنلصقوا اولا كنكوليو بها جناب ديال لي شوسون كتشوفوا معايا. وهذه لافاس من بعد ما خليناها كتبرد، ضروري نخليو لافاس تبرد باش ما كتقطعش لينا لاباط. كنجيبو شويه من الحشوه تنضعها في الوسط. على هذا الشكل. من بعد غادي نجيب شويه الماء غادي نلصق به الجنيبات. يعني الطريقه سهله. تناخذ كيف كتشوفوا في الاول وكنزيدو على الثاني، يعني على الثانيه ديال لاباط وتلصقها مزيان. الماء كيساعد لينا باش كيلصق لينا لاباط، كيخليهاش تحل في الفران. كنتكوها مزيان كيف كتشوفوا. من بعد كيكون عندنا فورشيط باش غادي نزينوا بها الجنيبات. كيف قلت لكم كتشوفوا في الصوره انا هنايا درت على هاد الجهه. من بعد ملي غادي نبغي نتكها بالفورشيط غادي نديرها على الاتجاه المعاكس كيف كتشوفوا بحال هكا، الاتجاه المعاكس. عاد كنجيب الفورشيط وكنتكها من الجنيبات باش كتعطيني واحد الفينيسيون زوينه.
على هذا الشكل. تبقى انا في هذه العمليه حتى كنتهي من الدوائر اللي عندي وكنتهي من الحشوه. كنكون مسخنه في الفران على درجه متوسطه. بعد ما كنكونوا كندهنوهم شويه صفار البيض شويه الحليب، كتجي على هذا الشكل، كتجي منظر زوين، كتجي سهله. ونتلاقاو. من بعد ما سالينا لي شوسون اللي كنا قادينهم في الاول، تنديرهم يعني في بلاك، تنديروا عليه بابي كويسون كيف كتشوفوا معايا. تنجيبوا زلافه تنديروا فيها صفار البيضه ومعلقه ديال الحليب وشويه ديال الخل، ما تنديروش بيض البيض من غير صفار البيض. تجيبوا بانسو تندوزوا عليهم كاملين كيف كتشوفوا في الصوره. انا غادي نوريكم هاد الجوج وغادي نكمل الطريقه ان شاء الله من بعد. تكون موجود واحد الطبيسيل فيه الفرomاج روج اللي تيكون غابي ولا محكوك، تندير عليه شويه ديال المعدنوس. هذا بالنسبه للتزيين اللي غادي ننزلوه الفوق، تيعطي واحد المنظر مزيون. فرomاج روج يعني محكوك وشويه ديال المعدنوس اللي كيكون مقطع قيوق، تنديرو من الفوق على هذا الشكل كيف كتشوفوا، تيعطي منظر زويون. يمكننا نديرو في السيزام اولا البافون، يعني اي واحد شنو بغى باش يدير الفينيسيون ممكن له يخدمها. انا هذه بغيت نبدل شويه الشكل، كتعطي واحد الشكل غزال. صافي تنكونوا مسخنين الفران على درجه متوسطه، تنسخنوا على 160 درجه، كنخليوها كطيب حتى كتحمر وتاخذ اللون ديالها، وديك الساعه تنقدموها بالصحه والراحه. ونتلاقاو مع الشكل النهائي. الشكل النهائي ديال لي شوسون بعد ما تيطيبوا تيجيو على هذا الشكل، تيجيو زوينين، تيجيو لذاذ وكيجيو الشكل ديالهم زوين وكيكون مختلف. كيف قلت لكم في التزيين كنا نديرو السيزام اولا نديرو البافون اولا نديرو السيزام بلون حتى هو كاين، وكاين حتى السيزام نوار. كل واحد على حسب اللي بغى الفينيسيون، كل واحد اللي عنده شي حاجه متواجده في البيت. وكيجي هذا الشكل، كيجيو طبيين وكيجيو غزلان، وحتى بالنسبه لافاس كتجي زوينه وسهله. كنتمنى تعجبكم الوصفه وتوق اعجاب ديالكم وتجربوها ان شاء الله. وكنتمنى تشتركوا في القناه، واللي مازال ما اشترك يشترك وتدعموني باللايك، وان شاء الله نقدم لكم مزيد من مجال الطبخ والحلويات. وشكرا.